Hydraulique. ولا ديو. سي خفير، انا عطيت المعطيات. احنا رانا في الشتاء ورمضان جاي والصيف جاي. رمضان في مارس والصيف، يعقل اننا في فصل الشتاء نجيبوا citerne؟ مهديه وتيارت راهم ب citerne. مهديه plus ou moins. لا، ممكن المعطيات اللي عطاوهم لي لما كنت في الناظوره، دشنا forage هكذا. كاين l'autre forage pour مهديه. L'autre forage pour مهديه، ماذا بينا pour rattraper وماذا بينا نديروا un dispositif particulier. الان l'ANBT جينا، شحال راه le taux de remplissage درك؟ 1.2، زاد ب 0.2. اه، parce que la crue هذه التالية جاب ربي. الحمد لله. اسمحت لي، donc حنايا on est le volume actuel اللي رانا فيه c'est 432 000، 432 000، un taux de remplissage تاع 1.2. Donc هذه les deux derniers jours هذا. وكاينه مطراي جاية ان شاء الله خير. جاتنا 120 000، هذه غير les 2 jours اللي فاتوا جانا un apport تاع 120 000. Donc رانا c'est-à-dire عندنا ثقتنا في الله ان شاء الله بربي باش يزيدنا كما. لا لا، سبحان الله، دوك حنا يبقى دوك ال barrage كيما جينا ماري فات était 8 millions de mètres cubes، je me rappelle. Y a pas un problème، مانيش عارف علاش شح الامطار، صح حاجة طبيعيه، لكن quelles sont les mesures que vous avez prises؟ نهضر باش نطمئن المواطنين في الولايه. ما هي الاجراءات العملية اللي خديتوها لتمكين المواطنين في شهر رمضان يكون عندهم الماء؟ بدينا ب le champ captant تاع توسنينا، عندنا trois forages، نديرهم ان شاء الله la mise en service dans 10 jours. Trois forages dans 10 jours. 10 jours في توسنينا. و le raccordement؟ Ça y est، كملنا le raccordement، باقي لنا غير الكهرباء. الكهرباء، même الكهرباء رانا شفنا مع l'entrepreneur يامس باش نديروا لها الاخرى raccordement provisoire en attendant ان شاء الله باش تكمل. Donc ça va en termes de débit، شحال يجي؟ الى حقنا حتى entre 4000 5000. 5000. 5000 mètres cubes jour. و les quatre autres forages؟ Les quatre forages تاع لامينا رانا عطينا لهم، راهم بداو déjà، راهم حطوا les appareils تاعهم وعطينا لهم 45 jours ان شاء الله، 45 jours باش نديروا ثاني la mise en service تاعهم. 45 jours طيح مع النصفيه تاع رمضان. هذه ان شاء الله، هما كانوا عندهم 3 mois سيد الوالي، حنايا زدنا عليهم 4. D'accord، هذه donc بالنسبة للمهديه عندنا forage de renforcement، oui. زيدك سيد الوالي، même تيرت، donc même l'avis d'appel d'offres اليوم غادي ان شاء الله نبعثوا على l'avis d'appel d'offres على باش شرقي. Donc شات شرقي ثاني c'est un apport supplémentaire ان شاء الله اللي نقدروا نجيبوا واحد 10000 mètres cubes jour. هذا رانا دايرينه pour الصيف ان شاء الله برك. الصيف. الصيف نديروا نزيروهم باش نكملوا. الشط الشرقي الصيف، وهذو les sept forages. كاين عندنا واحد تاع عندنا point. عندنا واحد تاع les trois forages تاع توسنينا dans 10 jours ان شاء الله، ولا les quatre forages تاع لامينا dans 45 jours. رئيس بلديه جلالي بن عمار هو معنا. كيف؟ جلالي بن عمار انشغال نتاع رئيس بلديه وكلمني السيد رئيس المجلس الشعبي الولائي. On va soumettre، non، on va soumettre monsieur le ministre l'accord، une affaire de 500 متر. انا درت لك في ال rapport سيد الوالي بالك، ورانا قلت لهم وجدوا لي un projet de lettre باش نجيبوه لك. سنيها ونكلموا مع الوزير، نعطيهم هكذا يكون عندهم. يعقل انه ال barrage quelques mètres linéaires ويروحوا يديو منا كاو راهم يشربوا un jour sur six. جلالي بن عمار عندهم deux points d'eau، عندهم le barrage، عندهم le quota تاع ال barrage يديو 250 mètres cubes jour. ال barrage ولا واش يديو؟ وعندنا لهم العقل la point يروح للمصرع الصفا ولا الرحويه. انا دايرها، voilà. وعندهم un autre raccordement من système de forage تاع سيدي بختي. Donc هما actuellement راهم يديو 5 لتر من سيدي بختي. رانا شفنا مع l'ADE باش هي تشابوتي هاد l'opération وديزافكتيناهم هاد الايامات من ال barrage تاع احنا انا ماذا بينا الان؟ لا، درناها. دوك القرار على مستوى محلي في ولاية معسكر ولا قرار على مستوى؟ لا سيد والي، نظن c'est simple. حنايا نجيبوا لك un projet de lettre نبعثوها للوالي تاع معسكر يعطينا l'accord نقدروا نبداو. D'accord، نكلموا شخصيا. هذا ممكن. نكلموا شخصيا. C'est une affaire تاع 500 mètres، donc ماهيش حاجة. ماهيش يعني، و les besoins تاعهم شحال en termes de؟ هما كنا نعطوهم كيما الوقت فات، كنا نعطوهم 500، كي كاع كي يروحوا 900، c'est 900 متر. 900، 900. 1000. 1000، 1000، 1000. 1000، علاه؟ 1000 هذه. ما راح توسع وعندهم مرافق وعندهم كذا وبلديه وتخفض الضغط عليهم، والكميه اللي تجي لهم يستفادوا منها بلديه الرحويه ولا مشروع اصفر ولا، لان حتى البلديات الاخرين هم ناقصه، يجيبوا الرحويه وحتى هنا مشروع اصفر. يعقل انه بلديه عندها ال barrage وما عندهاش الماء؟ والله يعني هذه صراحة انا المواطن اللي راه ساكن هنا يقول لك انا ال barrage عندي والماء يجيني مرة في الاسبوع. شحال راهم يشربوا هنا الماء؟ 1 sur 6، 1 sur 6، 1 sur 6. 1 sur 5. 1 sur 5. وال barrage عندنا. بصح سيدي الوالي درنا لهم Oui، ال paradoxe. Programmé un forage ثاني في ال sectoriel pour مشروع اصفر. Très bien، très bien. عندنا programme. Il est في la procédure. C'est نقراو l'avis d'appel d'offres يخرج برك. J'aurais aimé اليوم نلونسيوه. La procédure. Sectoriel اللي عطاهم نتوال هذا. La seule Parmi les quatre. La seule opération qui a été identifiée. عندنا محسنين اربعة ولا خمسة تاع المحسنين. والله ما محسن، اعطيتكم الرخصة وجاء الامين العام و c'était على ferme pilote. مازال ما جاتناش في la ferme pilote، في la ferme pilote. C'est pas réglé، كلمنا عليه السيد رئيس الشعبي الولائي. ما ديناهاش. حطيتوا حطينا la demande. شكون اللي مد؟ انا نقرر. حطيتوا la demande تاعكم. حطيناه، خدمنا، خرج معنا الامين العام. لا d'accord، est-ce que c'est tranché سيد رئيس البلدية؟ انا باش نكونوا موضوعيين، وكذا السيد فاعل خير حب يدير un forage، est-ce que la procédure دارت مع مديرية الري، autorisation دار البلدية ولا مازال؟ لا مازال. خرجنا pour une prospection سيد، خرجنا مع السيد الامين العام وخرجنا مع l'ANAH ودرنا une prospection ودير لكم deux points تما كنا خرجوا، c'est juste à côté على الرساله. Donc معليش، انتم جيبوا لنا la demande تاعكم بها بال dossier، كاينه dossier de base، جيبوه لنا نديكم la procédure، ولا عطانا سيد الوالي autorisation تقدروا تبداو دروك انتم وحنا. يا je vous donne اليوم l'autorisation، انا قولوا لي برك المشكل دوك هذا فعل خير جاي يتبرع ب forage البلديه، نروح نقول له لا استنى، هذا فعل خير مازال متمسك بهذاك تاعو مشكور moulin planté. كاين سيد الولي، كاين ربع تاع فاعل الخير. وعاود عندنا سيد الولي واحد الاقتراح اخر، عندنا واحد الاقتراح، عندنا واحد العين كاسمها العين مساغيد. Captage هذه. نقدروا نجيبوها لل barrage هنا، نديروا لها نامني ونجيبوها لل barrage هنا، نعمروا بها ال barrage. كانت la première qui alimente مشروع اصفا ravitaillement. نجيبوها لهنا. منا حنا. والله بيتي واش راكم ديروا؟ والله العظيم لا لا، انتم قعدوا تفرجوا فينا وحنا نجيبوا لكم captage de source. C'est des solutions. والله بيتي، والله بيتي، انتم vous prenez des initiatives، والله قاعدين هكذا قال ما مطرش. عندنا اللي نواسم la tâche تاعنا c'est réalisation des barrages، la gestion des barrages، on est la pluviométrie. لا لا، اسمح لي، تبع لهنا المبادرات المحلية في فاعلي خير، vous accompagnez. لا بقيتي كنا قاعدين vous restez، قال ما مطرش، ها ما كانش، ها قاعدين تعسوا، هاي هبطت، هاي هبطت، هاي نشوف حتى واحد اطار ما جا قال عسوا ال poisson لا يموت. عمرو انا يهمني المواطن، المواطن، المواطن. رانا في plan hors sec، في la zone rouge، الولاية تاع تيارت رانا في la zone rouge في الماء. يعني نقول لك هذه معطيات ب les chiffres. Donc انتم راكم مشكورين المجهود اللي درتوه استعجالي في هذا الشهر هذا، راكم مشكورين وما rattrapé مهديه بالك les données اللي عطاهم لك. وانا نرجع لدور ال subdivisionnaire، سيد المدير، نقولها لك، les subdivisionnaires عشوا بزاف في الدوائر، il faut les changer. اليوم راهم دايرين les décisions تاعهم، اليوم راني معاهم. الله يعطيك الصحه. لا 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 لا، je vous ai donné l'autorisation. المهم ال subdivisionnaire اللي يطول 6 سنين في subdivision لازم لابد انعاش القطاع عندك. اذا راكم مشكورين، وانما الان نعد العدة اسبوعين نتبعوا هذه الاجراءات هذه. La source فاعل خير un gravitaire، faites-le، ça va، واش يجيب زيادة مرحبا. ثانيا les équipements، كاين station monobloc ولا une station de station de traitement. Traitement، les équipements تاع la station traitement ملاح؟ ملاح، هما راهم ملاح. Vérifiez-les. سيد الوالي، هي la station راهي مليحة دروك، بصح malgré cela حنا راه عندنا une étude اللي راهي داتها centralisée، داتها la DUR، راهي دير فيها على بال réhabilitation extension، وحنا عندنا une opération gelée تاع réhabilitation extension. En tous les cas، les points noirs على مستوى الولاية ككل بالنسبة للمياه الصالحة للشرب، عندنا deux échéances، رمضان والصيف. الشيء اللي درتوه العام اللي فات حمديه، العام هذا نديروه pour la zone nord تاع الولايه، le chef-lieu تاع الولايه. انا l'ANBT، vous n'êtes pas en statu quo. انا مع معالي الوزير on va tirer la sonnette d'alarme. يعقل اننا ولاية اللي عندنا بلديه اللي عندها barrage، المواطنين وعندهم station de traitement، المواطنين يشربوا مرة في الاسبوع. هذه ما نقبلهاش، هذه c'est pas، هذه العقل ما يقبلهاش. يعني المواطنين وين عنده ال barrage ما عندوش الماء. البحارة يعني نتاع واد مينا، نتاع ملاكو، راهم يبلعوا على ال barrage، راهم قابضين الماء باش ما يجيناش هنا لل barrage. وهذه مسالة تاع la police des eaux، المواطنين يديروا الفلاحه، نشجعوا الفلاحه، نشجعوا الفلاحين. لا ماشي يحبسوا الماء هكذاك. ثاني مواطنين في بلديه اخرى يحبسوا ظرف الطريق. احنا شوف، احنا العبره في الميدان. Même les forages هذوك بلعناهم تاع شنو capteur تاع لامينا. هذه مسائل. Donc حنا البرا ها l'ANBT normalement هي اللي تجيب لنا هذه المسائل، normalement انتم ديروا اقتراحات. اسمح لي، لا اسمح لي، انا l'ANBT pour moi c'est un partenaire. عندها une tâche bien déterminée. لا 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 لا، عندها un barrage. Initiatives قاعد في البيرو، قاعد في ال barrage، تعمر ما تعمر، وكل يوم تحسب لي تحسب. انا حوش عليك هذه الخدمة هذه. انا هذه la source هاي initiative، هذو الفلاحين en amont نشوفوهم، un travail de proximité. بالنسبة لمشروع صفا حبيت برا ب un forage complet avec équipement. Avec équipement. هذا بداو implantez-le، جيبوا le dossier. كنت مع subventionné. غدوة ان شاء الله، غدوة. هرب هرب. قالوا لي وخر، قالوا لي بعد. ما تبعد ما تبعد. بوط وطلع من هنا حكمها à pied كامل. رايح. رايح المدرسة. رايح المدرسة. طولت من هنا. انا في 5 سنين. 5 سنين. يعني 5 سنين. 5 سنين. معليش، المنطقة ويعرف المنطقة مليح. لا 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 لا، non non، la relève لابد. انا نقولها لك، انا المواطن كي ما يجيش الماء عنده هو الحكم دائما. نزيد نرجع ونقول مشروع صفا بلديه عندها barrage و station de traitement d'eau. تابعونا على المواقع التالية.